السلام عليكم شباب، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دونك في هذا الفيديو هذه غادي نبداو ان شاء الله الموديل ديال ميكانيك سوليد فيما يخص الاس 3 بالنسبه لي فيليير يعني سيانتيفيك ميب سي ايتترا. دونك هاد الفيديو هي الاولى ان شاء الله، وبالتوفيق من الله نحاولوا نكملوا الموديل. دونك الميكانيك سوليد نبداو باول حاجه نديرو كلك رابيل ماتيماتيك باش يعني غنحتاجوهم في الاخر ديال يعني غنحتاجوهم في لي فيديو الاخرين ان شاء الله وفي لي بارتي الاخرين ديال الكور. دونك نبداو اول حاجه بالديفينيسيون ديال الاسباس افين. كيف كتساوي دير ان اسباس افين؟ دونك اسباس افين، donc l'espace c'est un ensemble, on appelle espace affine. كنرمزو له بهذا الرمز un ensemble ولا ensemble des éléments, ensemble d'éléments هو واحد لونسومبل ديال لي زيليمون كنسميوهم لي زيليمون كنسميوهم لي بوين. دونك لي زيليمون ابلي دونك élément appelé point. دونك l'espace affine هو ensemble ديال لي بوين tel que à chaque couple A et B les que nous nommons B point bien sûr appartient à l'ensemble ou bien l'espace affine. On fait correspondre un vecteur AB. Donc l'espace affine هو مجموعة يعني ensemble ديال لي بوين. دونك لي بوين نقدروا نكونوا منهم دي فيكتور. دونك بحال الكوبل AB نقدروا نخرجوا منه الفيكتور AB. appartient à l'espace vectoriel. دونك l'espace vectoriel راه معروف قريناه في الالجبر جوج ولا الالجبر 1. المهم ولا سي ناخدو 3 بوين سي A B et C appartient à l'espace affine. on a donc les caractères ديال لي فيكتور او بيان ديال l'espace affine. عندنا AB دونك هادشي معروف، يعني نديرو واحد الغابيل وصافي. AB égale à moins BA vecteur. La deuxième proposition c'est AC, donc العلاقة ديال الشار égale à AB plus BA. دونك هادي معروفة. دونك هادي كانت فقط إطلالة خفيفة ظريفة على الاسباس افين، حيت نبداو نسمعوه بزاف في الموديل باش نعرفو اش المعنى ديالو. دونك دابا ندوزو لابارتي الاخرى اللي هي فيكتور. مومون دان فيكتور moment d'un vecteur. Donc le vecteur définit واحد deux types ديال لي فيكتور. عندنا الفيكتور ليي والفيكتور glissant. دونك اولا نديرو الفيكتور ليي. كانوا vecteur lié, donc on appelle vecteur lié tout couple A vecteur U formé نكون
A appartient à l'espace affine اللي دوينا عليه دابا et هاد A بعدا كتسمى l'origine appelée origine كنسميوها l'origine اولا ou point d'application المهم هذا هو الكومبوزون الاول اي دان فيكتور اي فيكتور اي appartient à l'espace vectoriel كنسميوه appelé grandeur vectorielle. Voilà, notation, deuxième notation. كيفاش كنوطيو هاد لو فيكتور ليي كتبقى بحال هكا بحال الشكل اولا كنقولو فيكتور اي lié au point A. Lié au point A. Donc le vecteur qui est lié au point A. Donc le point d'application, يعني vecteur تيبدا من le point A. تيكون le point A هو هذا وكيكون vecteur U هو هذا. هذا هو الكوبل كيتسمى vecteur lié. التيب الثاني هو vecteur glissant. يعني vecteur glissant. يعني كديفينيسيون on appelle vecteur un vecteur défini على الجلسمون. الجلسمون يعني واحد الازاحه ولا واحد الحركه. très sur un axe كيكون عندنا واحد لاكس دلتا ابلي سوبور كيتسمى السوبور. دونك نحاول نشرحها. تيكون عندنا باغ اكزومبل واحد لاكس بحال هكا يكون عندنا واحد لاكس دلتا و تيكون الفيكتور على هاد لاكس يعني الفيكتور تيكون الفيكتور U تيكون على هاد لاكس بحال هكا. دونك هاد الفيكتور معرض انه نقدروا نقولوا الازاحه يعني ممكن يكون هنا ممكن يكون هنا ممكن يكون هنا. دونك هذا هو المعنى ديال فيكتور غليسون. و النوطاسيون ديالو بطبيعة الحال النوطاسيون كنوطيو دلتا U هو الفيكتور غليسون. فوالا هذا هو الفيكتور غليسون. دونك هادشي اللي كاين في هاد لابارتي. نقدرو نديرو نوطاسيون هنايا. دونك هنا درنا اسباس انفين نديرو اولا كبيره فيكتور اي مومون دان فيكتور نديرو ثانيا كبيره ونديرو هنا اولا صغيره ثانيا. ندوز دابا لابارتي الاخرى اللي هي لي زوبيراسيون سور لي فيكتور. دونك هادشي كامل داخل في الغابيل غابيل ماتيماتيك. دونك troisième opération sur les vecteurs. نقدروا نديرو 3 1
برودوي سكالير. دونك في البرودوي سكالير ناخدو دو فيكتور سوا U et V, deux vecteurs de E non nuls. Non nul يعني غير منعدمين. لو برودوي سكالير نوتاسيون ديالو معروف U fois V égale UX، يعني لا كومبوزونت اللي كاينه في اكس يعني في واحد لاباز. بيان سور هادشي كاين في واحد لاباز اي جي كا، يعني اللي فيها اكس ايكغيك اي زد. اي اكس فوا في اكس بلس يو ايكغيك فوا في ايكغيك بلس او زد فوا في زد. إيش عندنا واحد الخاصية واحدة أخرى، هي إي برودوي سكالير في كتساوي صفر. دونك راه ان سكالير، يعني هذا راه سيكون سكالير ما سيكونش فيكتور، يعني هنا كنت شويه غندير فيكتور. المهم هذا ان سكالير. دونك الريزولتا اللي كتخرج في البرودوي سكالير كتكون سكالير، راه باينه على السمي ديالها، يعني كتكون عدد ماشي فيكتور. دونك الا كان البرودوي سكالير ديال دو فيكتور كيساوي لنا صفر، هذا كيامبليكي لنا ان شنو، ان الفيكتور اي مع الفيكتور في سون بيربونديكولير، يعني متعامدين. يعني تيكون فيكتور اي متعامد مع الفيكتور في، لو برودوي سكالير ديالهم كيساوي صفر، يعني منعدم. ندوز دابا ل 3 برودوي فيكتوريال. دونك ناخدو دو فيكتور عشان سوا ناخدو لي ميم فيكتور سوا U et V، deux vecteurs non nuls de E، يعني de l'espace vectoriel. عندنا premièrement U produit vectoriel V شحال كتساوي. دونك هاد لي دو فيكتور عفوا عندهم دي كومبوزون في لاباز اي جي كا. نبداو بالاول، الفيكتور يو عندي يو اكس يو ايكغيك يو زد برودوي فيكتوريال. لو فيكتور الثاني في لا ميم باز كا عندو في اكس في ايكغيك اي في زد. دونك كيعطينا واحد لو فيكتور لي كومبوزون ديالو نسميوهم دبل في اكس دبل في ايكغيك دبل في زد في لا ميم باز افيك نشرحو دوك دبل في اكس و دبل في ايكغيك و دبل في زد منين جاو. دبل في اكس لاحظتو هاد الكومبوزون هذا كاين سويفون اي، دونك تنجيو دونك هنايا كاين اي جي كا، دونك تنجيو لا كومبوزونت ديال اي اللي تابعين الاي، يعني هاد السطر هذا خاصنا نغطيوه، يعني بحال كنضربو على هاد السطر هذا بحال هكا كيبقاو لنا 4 ديال لي كومبوزونت. كنديرو يو ايكغيك فوا في زد يو ايكغيك فوا هادو راه سوسون دي سكالير، يعني دي نومبر ماشي دي فيكتور، فوا في زد موان يو زد فوا في ايكغيك. هادشي سويفون، المهم سويفون اي حيت هنا سكالير ما غاديش ندير فيكتور. تندوزو لدور في ايكغيك.
ايكال كوا هاد الكومبوزون عاوتاني تابع للجي. دونك هاد الستراد اللي فيه الجي كنضربو عليه كيبقاو لنا 4 ديال لي كومبوزون يعني. ولكن هنا كنديرو موا، هادي شويه خصكم تردو لها البال. هنا كنديرو يعني يو اكس في زد ناقص يو زد في اكس، زد في اكس. فوالا يعني ممكن ندخلو الموا يعني يو زد في اكس موا يو اكس في زد. فوالا كندوزو لا كومبوزون الثالثه زد، يعني كنضربو على هاد السترادا اللي فيه كا، كيبقاو لنا 4 الفوقانيين اللي هما يو اكس. هنا ما كتكونش الموا، كتكون الموا يعني غير في الثانيه يو اكس فوا في اكريك ناقص يو اكريك فوا في اكس. دونك هادو هما لي كومبوزون ديال الفيكتور اللي خرجنا في البرودوي فيكتوريال. يعني البرودوي فيكتوريال عباره عن فيكتور. دونك هنا نسميوه فيكتور دبليو. لي كومبوزون ديالو هما هادو اللي هما تريتينا كيفاش نخرجوهم يعني. دونك واحد الملاحظه، كيكون عندنا دابا مثلا نرسمو هاد لي دو فيكتور، ماشي بالضروره انهم يكونوا يعني بيربونديكولير يعني يكونوا متعامدين. هنا عندنا اي، هنا عندنا في. المهم هنا درتهم في هاد لوكا متعامدين، ممكن انهم يكونوا ما متعامدينش. دونك في هاد لوكا عندنا اي فيكتوريال في، يعني جايين من اي الفي، يعني البرودوي فيكتوريال غادي بحال هكا. دونك كاينين الحالات باش تعرف زعما، كاينين طرق كثيره باش تعرف الفيكتور في واش دبل في عفوا واش يكون خارج ولا داخل، حيت كيكون بيربونديكولير. خاصو يكون بيربونديكولير على اي وعلى في او ميم طون. دونك في هاد لوكا عندي انا زعما الطريقه باش تنخدم، يعني تنمشي من اي لفي، يعني تنمشي بحال هكا من اي لفي. دونك تصور بحال الا شي غلاقه ديال شي قرعه ولا شي حاجه، كندورها بحال هكا. ديك الغلاقه واش غطلع ولا غتهبط، كندورها بحال هكا يعني كتحل يعني غطلع. دونك لو فيكتور غيكون طالع، دولي غيكون طالع و بيربونديكولير على اي وعلى في نفس الوقت. كاينه طريقه واحده اخرى عاوتاني ندير هكا، يعني كدير غادي من اي لفي ديال اليد اليمنى، كدير بحال هكا يعني هاد الابهام خارج لبرا، دونك الفيكتور غيكون طالع. دونك هادو طرق باش تحدد المنحى ديال الضوء واش غيكون طالع ولا نازل. دونك غنديرو كيلكو كونسيكونس كي كونسيرن لو برودوي فيكتوريال. هنا كونسيكونس بروميير عندنا لانه سي هادي هي اللي دويت عليها دابا، سي يو في sont dans le plan de la feuille